حكومتنا ليس وفية للشهداء، أبدا مو وفية للشهداء. سنتين تقريبا وأكثر من استشهد من 10/12/2014 لحد الآن ذاك يوم ولا دزوا علي على مود رواتب وغير رواتب اللي أخذوها هم مال 2014 أخذوها. إحنا مو على مود الرواتب، لا، بس هو عنده أطفال كحقوقه، هاي حقوقه شرعية. هاي أنا ما سمعت واحد منهم إجا دق الباب علينا وهو في خلي يسمعوني حتى جماعة بدر، هو تنظيمي تنظيم بدر. للأسف الشديد ما إجوني غير بس اثنين من جماعة بدر، بس اثنين أصدقائي وياي بالتنظيم، فد ولد أبو علي زين ونسيبه الوحيد هذول اللي إجوا. عندي أطفال ثلاثة، اثنين ولد وبنية واحدة، فاطمة ورضا ومصطفى. فظلت علاقتنا يوم عن يوم تزيد، صرنا أزيد من الأخوة. التحقنا الموصل بشهر سابع، يمكن شهر خذونا من الطيارات الفرقة الثانية. والله العلي العظيم قال صعد فوق هو والبيكيسي بيده، قال والله يهلهل، قال والله يهلهل، قال ما ارضى حتى يعني بانه يدلق راسه لو كذا لو هاي. وهو انا شاهدت يعني بعيني، يعني مو يعني مدحل صراحة، هذه امانه. طريق على قولتنا كشيعة امير المؤمنين، غير هذا الطريق ما عندنا، ام الشهادة ام النصر. قبل لا يستشهد كان مضروب طفل، صارت عليه الالغام في المنطقة هاي اللي استشهد بها هو بتكريت، هو الوحيد اهله ما راحوا جابوه، خذوه من المنطقة اللي استشهد بها هذا الطفل، صارت عليه الالغام، هو اللي راح جابه وغسله وشفنه ودفنه بيه. يعني اهل تكريت اكثرهم لحد الان يقولون هذا الولد احنا نتاسف عليه شوي. عنده غيره ما يقبل، لا مثلا هاي زين هذا ارهابي يتعدى على الوطن، او هذا يفجر، وهذا ما شنو يقتل، وهذا يتخبل ما يصير. فدائما يحب يطلع واجب، نطلع عنها واجبات وين ما كان قتال نحن نروح نسجل اسامي الواجب. جابوا الخبر يعني المنطقة الولد الشباب يسولفون وهاي وما ادري شنو مخبوصين، احنا كنا ما ندري يعني بالبيت ما نطلع. فسالت الولد قلت لهم شباب شنو صاير اكو شيء؟ حكومتنا ليس وفية للشهداء، أبدا مو وفية للشهداء. سنتين تقريبا وأكثر من استشهد من 10/12/2014 لحد الآن ذاك يوم ولا دزوا علي على مود رواتب وغير رواتب اللي أخذوها هم مال 2014 أخذوها. إحنا مو على مود الرواتب، لا، بس هو عنده أطفال كحقوقه، هاي حقوقه شرعية. هاي أنا ما سمعت واحد منهم إجا دق الباب علينا وهو في خلي يسمعوني حتى جماعة بدر، هو تنظيمي تنظيم بدر. للأسف الشديد ما إجوني غير بس اثنين من جماعة بدر، بس اثنين أصدقائي وياي بالتنظيم، فد ولد أبو علي زين ونسيبه الوحيد هذول اللي إجوا. عندي أطفال ثلاثة، اثنين ولد وبنية واحدة، فاطمة ورضا ومصطفى. فظلت علاقتنا يوم عن يوم تزيد، صرنا أزيد من الأخوة. التحقنا الموصل بشهر سابع، يمكن شهر خذونا من الطيارات الفرقة الثانية. والله العلي العظيم قال صعد فوق هو والبيكيسي بيده، قال والله يهلهل، قال والله يهلهل،